السلام عليكم. النهارده جايين نتكلم عن موبايل السامسونج جالاكسي الام 52 5G، وهنستعرض مع بعض جميع امكانيات ومواصفات الموبايل من حيث المميزات والعيوب وكمان سعر الموبايل. بس في البدايه حابب اشكر كل المتابعين عندي اللي بيكتبوا لي تعليق بالايجابي علشان استمر في نشر المزيد من الفيديوهات. لو انت مش مشترك في القناه يا ريت تشترك وتفعل زر الجرس على الكل علشان يوصلك كل فيديو جديد، ويا ريت دعما منكم لينا ما تنساش اللايك لان ده بيفرق معنا بشكل كبير. شكرا لكم. في البدايه خلينا اقول لك ان موبايل الام 52 5G بيجي بمواصفات كويسه، ولكن هيكون فاقد لبعض الحاجات اللي الناس بتهتم بيها واللي هنتكلم عنها دلوقتي. بس خليني في البدايه اقول لك محتويات الموبايل الام 52 5G. الموبايل هنا بيجي براس الشاحن مع وصله، وكمان بيجي من غير سماعه زي موبايل ال A52 او ال A72. تقريبا شركة سامسونج مش بتنزل سماعات في اغلب موبايلاتها مع محتويات الجهاز، وهتكون تقريبا زي شركة ريلمي او شركة شاومي، وده نفس الاتجاه اللي هتتجه ليه سامسونج الفترة الاخيرة. هنتكلم الاول من حيث تصميم ظهر الموبايل. هنا تصميم ظهر الموبايل بيجي من البلاستيك من مادة البولي كربونايت، مع وجود الثلاث كاميرات الخلفية في ظهر الموبايل وفلاش الليد. هنا التصميم ما اختلفش كتير عن موبايل ال A52 او ال A72، باختلاف ان الموبايل ال M52 ال 5G بيجي بثلاث كاميرات خلفية. اما الاختلاف اللي حصل بشكل كبير جدا هنا لموبايل ال M52 5G وهي الشاشة بتيجي من نوع سوبر أموليد بلس، واللي هتديك الوان وسطوع ممتاز جدا اثناء مشاهدة الفيديوهات او استخدام الالعاب. كمان الشاشة هنا بتيجي بحجم 6.7 انش بدقة 1080 في 2400 بكسل بدقة فول اتش دي بلس، مع كثافة بكسلات 393 بكسل لكل بوصة. كمان هنا الموبايل بيدعم معدل التردد الاعلى ل 120 هرتز، واللي هتلاحظه بشكل كبير جدا اثناء التصفح او التنقل ما بين الايقونات. كمان مع المعالج القوي جدا اللي هيديك تجربة عالية جدا اثناء استخدامك للالعاب، واللي بيجي من شركة كوالكوم سناب دراجون 778G. فعلا الموبايل بيقدم تجربة عالية جدا هنا اثناء استخدامك للالعاب، وكمان بيكون ليه دور كبير جدا اثناء معالجة الصورة. كمان مع دقة التصنيع اللي بتوصل معاك ل 6 نانومتر، واللي هتكون موفرة معاك في الطاقة بشكل كبير جدا. الموبايل هنا بيدعم تركيب شريحتين اتصال من نوع نانو مع دعم شبكات ال 5G، ومش بيدعم تركيب كارت ميموري زيادة مساحة تخزين، او ممكن تستغنى عن شريحة اتصال واحدة وتركب كارت ميموري زيادة مساحة تخزين. الموبايل هنا بيجي بثلاث كاميرات خلفية، والأساسية اللي بتكون بدقة 64 ميجا بكسل بفتحة عدسة 1.8، واللي هتديك تجربة عالية جدا أثناء التصوير. فعلا الموبايل بيقدم تجربة عالية جدا في التصوير. كمان مع الشاشة السوبر أموليد بلس هتلاحظ ألوان وسطوع ممتاز جدا أثناء التصوير. كمان الكاميرا السيلفي الأمامية بتكون بدقة 32 ميجا بكسل. فعلا في الإضاءة العالية أو الإضاءة القليلة هتقدر تاخد صورة كويسة لموبايل السامسونج جالاكسي الام 52 5G. البصمة هنا بتكون في زرار الباور مش في الشاشة. الموبايل بيدعم خاصية ال NFC التقارب التلامسي. كمان الموبايل مش بيجي بصوت ستيريو، واللي مش هيديك تجربة صوتية حلوة جدا أثناء مشاهدة الفيديوهات أو استخدام الألعاب. الموبايل بيدعم منفذ السماعات ال 3.5 ملي مع بطارية الموبايل اللي بتكون 5000 ملي أمبير، مع دعم الشحن السريع بقوة 25 واط. هنا ال 25 واط هتشحن لك الموبايل من 0% ل 100% في خلال ساعة ونص. هنبدأ دلوقتي من حيث مميزات الموبايل. أول ميزة معانا وهي الأداء والمعالج اللي بيقدمه الموبايل باحترافية وبشكل عالي جدا أثناء استخدامك للألعاب، واللي هتقدر تعتمد عليه اعتماد كلي ومش هتحس بتهنيج للموبايل أبدا أثناء استخدامك للألعاب. تاني ميزة معانا وهي الشاشة السوبر أموليد بلس، واللي بتكون بحجم 6.7 ملي. فعلا هنا بتلاحظ ألوان وسطوع للشاشة ممتاز جدا، مع حجم الشاشة اللي هيخليك تقدر تشوف فيديوهات أو تستخدم ألعاب بشكل أوضح. تالت ميزة وهي معدل التحديث اللي بيوصل معاك ل 120 هرتز، واللي هتلاحظه بشكل واضح جدا أثناء التصفح أو التنقل ما بين الأيقونات. أما من حيث عيوب الموبايل، فأول عيب إن الموبايل مش بيجي مقاوم للمياه والغبار. تاني عيب إن الموبايل مش بيدعم المثبت البصري ال OIS أثناء التصوير. تالت عيب معانا وإن الموبايل مش بيجي بصوت ستيريو، واللي مش هيديك تجربة صوتية كويسة أثناء مشاهدة الفيديوهات أو استخدام الألعاب. أما من حيث سعر الموبايل، فالنسخة ال 6 جيجا رام مع مساحة 128 بيكون في فئة ال 7000 جنيه. فعلا هنا سعر الموبايل بيكون غالي شوية من حيث الإمكانيات اللي موجودة في الموبايل. وبكده يبقى وصلنا لنهاية الفيديو. يا ريت لو عجبك الفيديو ما تنساش تشترك في القناة وتفعل زر الجرس على الكل علشان يوصلك كل فيديو جديد.
ويا ريت دعما منكم لنا ما تنساش اللايك، لان ده بيكون بمثابة حافز اننا نستمر في نشر المزيد من الفيديوهات. ولو عندك اي استفسار اكتبهولي في تعليق وان شاء الله هرد عليك. شكرا ليكم.